السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غتكون هذه ليبيزود الثالثة بالنسبة للكور ديال لي زامورتيسمون. بالنسبة لا سيونس اللي قبل شفنا فيها لامورتيسمون لينيير او بيان كونستانت. اليوم غادي نشوفو لامورتيسمون ديغريسيف. L'amortissement digressif consiste à appliquer au taux d'amortissement linéaire des coefficients multiplicatifs qui sont fonction de la durée de vie. شفنا في l'amortissement constant ou bien linéaire باللي تيكون عندنا لو طو d'amortissement fixe وتكون عندنا la valeur d'origine aussi fixe. بالنسبة l'amortissement dégressif يعني شنو كيكون عندنا في هذا l'amortissement dégressif؟ يعني كنطبقوا على لوطو d'amortissement linéaire دي كوفيسيون ملتيبليكاتيف على حسب لا دوغي دو في ديال لي موبيليزاسيون ولا ليليمون اللي كنديرو عليه لامورتيسمون. يعني داك لوطو d'amortissement هو اللي كيتبدل، يعني تنضربوه في دي كوفيسيون على حسب لا دوغي دو في. هادشي اللي غادي تعرفوا بالنسبه لهاد لامورتيسمون. يعني هذا هو الفرق اللي كاين ما بين لامورتيسمون ديغريسيف و كونستانت. دونك بالنسبه لو دامورتيسمون ديغريسيف كيفاش تلقاوه؟ يعني تيكون عندنا سي لا دوغي دو في اي اونتر 3 و 5 ans كنضربوا لو دامورتيسمون لينيير في 1.5 باينه. سي لا دوغي دو في اي اونتر 5 ans et 6 ans غنضربوه في 2، يعني تنضربو داك l'amortissement لو d'amortissement كونستانت تنضربوه في 2. سي لا دوغي دو في اي سوبيريور à 6 ans تنضربو في 3، تنضربو داك لو d'amortissement كونستانت في 3، يعني على حسب كل immobilisation و لا دوغي دو في ديالها. يعني بالنسبة هنا عندنا لوطو d'amortissement dégressif. شنو تيساوي لوطو d'amortissement dégressif؟ يساوي لوطو d'amortissement linéaire فوا لو كوفيسيون ديغريسيف. يعني هادشي اللي شفنا هنا فوا لو كوفيسيون ديغريسيف فوا واحد من هادو، يعني على حسب لا دوغي دو في ديال لي موبيليزاسيون. يعني واضحة. غنشوفو واحد ليكزومبل باش تفهمو مزيان. يعني غنشوفو اكزومبل 1 طابلو d'amortissement dégressif. هذا هو المطلوب في هذا ليكزومبل. يعني خصنا نلقاو لو طابلو d'amortissement dégressif. يعني بالنسبه لو طابلو d'amortissement dégressif راه كاين شويه الفرق ما بينه وبين لو طابلو d'amortissement linéaire. عندنا في هذا ليكزومبل الفي او اور تاكس، ديما اور تاكس تتكون عندنا هاد الفي او خصنا تكون عندنا اور تاكس، يعني تتساوي 100,000 درهم ياك. La durée d'amortissement 5 ans. La date d'acquisition 1/2010. Donc le montant d'amortissement digressif. يعني دونك كيفاش غنلقاو هاد لو طو d'amortissement؟ عندنا لا دوغي دو في، خصكم تردو البال ديما هادي دوغي d'amortissement 5 ans، يعني طو d'amortissement لينيير هو 100 مقسومة على 5، يعني 20% pour 2010. طو d'amortissement dégressif شنو هو؟ يعني عندنا هنا 5 ans وقلنا هنا باش تفهمو مزيان، قلنا هنا ما بين 5 ans و 6 ans كنضربو لو طو d'amortissement كونستانت في 2، يعني هنا 20% فوا 2 اللي هي 40%. طو d'amortissement dégressif هو 40%. بالنسبة للطابلو d'amortissement هو هذا، يعني ها هو ديجا صيفطو. يعني ها هو لي زاني تكون عندنا لي زاني هنا 5 ans، عندنا 5 ans في ان ا ديبي دو بيريود. طو d'amortissement تيكون عندنا بالنسبة لو طو d'amortissement لينيير ديغريسيف اغوتونير شكون فيهم اللي غادي نهزو. وهنا لا دوتاسيون او بيان لانويتي لي كوميل d'amortissement في ان ا فان دو بيريود. عندنا لاحظوا هنا عندنا في ان ا ديبي دو بيريود وهنا فان دو بيريود. غنشوفو كيفاش غنخدمو هاد لو طابلو. عندنا دونك اكيزيسيون دات داكيزيسيون 2010، يعني عندنا 2010 2011 2012 2013 2014. يعني
بالنسبة لا فالور دوريجين دي ان ا دو بي دو بيريود هي 100,000 درهم. غندوزو هنايا لهاد لوطو دامورتيسمون. عندنا قلنا بالنسبة لينيير هو 20%. كيفاش تلقينا ديغريسيف؟ لقينا 40%. ديما ديغريسيف تيبقى كونستانت، تنحطو هنا 40 كيفاش غنلقاو هذا؟ يعني هنايا شحال باقي عندنا 5 سنين من 2010 حتى 2014، 5 سنين يعني 100 مقسوم على 5 20%. شحال بقات لهنا الا دزنا ل 2011؟ بقات لينا 2011 2012 2004، يعني 100 مقسوم على 4 هي 25. شحال بقات هنا 3 سنين؟ 100 مقسوم على 3 33.33%. شحال بقى عندنا الا دزنا ل 2013؟ بقات عندنا 2 يعني 2013 2014، يعني 100 مقسوم على 2 هي 50%. وهنايا يعني بقى عندنا عام واحد، يعني 100 مقسوم على 1 هي 100%. قلنا هذا تيبقى كونستون. اغوتوني شكون غنهزو فيهم؟ يعني تنهزو ديما الكبير، لو طو دامورتيسمون الكبير ما بين هادو تنقارنو تنهزو الكبير. يعني هنا 40% 40% 40%، هنا 40 و 50% وهنا 100%. دونك ندوزو لا دوتاسيون او بيان لانويتي، يعني غادي نهزو هادي غنضربوها في هاد اللوطو هذا، ياك 100 فوا 40% غتعطينا 40,000 درهم. الكوميل دامورتيسمون قلنا بالنسبة لا بروميير غادي تيبقى ديما هو هذاك، يعني هنايا غنهزو 100,000 ناقص 40,000 تعطينا 60,000 درهم. في ان ا فان دو بيريود هادي غنحتاجوها، غادي نحطو هذا ماشي كيما شفنا في اللوطو دامورتيسمون كونستون، يعني تبقى لا فالور دوريجين هي هنا. هادي اللي لقينا هنا غادي نجيو غنحطو هذا، غنهزو عاوتاني غنضربو في اغوتونيغ في اللوطو اللي خدينا يعني الكبير اللي قلنا لكم. يعني غادي نهزو 60,000 درهم فوا 40% غادي تعطينا لا دوتاسيون. الكوميل دامورتيسمون واضحة شفناها في لا فيديو السابقة، هادي زائد هذا يعطينا هذا، ياك الكوميل دامورتيسمون. وغنهزو هذا ناقص 64,000 تعطينا 36,000. في ان ا فان دو بيريود، ياك في ان ا فان دو بيريود غادي نحطو هنا، يعني هادي اللي بقات عندنا هنا غنحطوها هنا وغنضربوه في 40% غتعطينا 14. الكوميل دامورتيسمون غنجمعو هذا مع هذا غيعطينا هذا لو مونطون، يعني 78,400. يعني غتكون عندنا 100,000 ناقص 78,400 غتعطينا 21,600. غنحطوها في لا في ان ا ديبي دو بيريود، ونتا غادي يعني نفس الطريقة باش غنحسبو هادي تنوصلو لهنا الكوميل دامورتيسمون هذا زائد هذا تعطينا الكوميل دامورتيسمون ديال 2013. و 100,000 ديما 100,000 تنهزوها تنقصوها في هاد لو مونطون غيعطينا هاد لو مونطون. وغنحطو عاوتاني في في ان ا دي بي دو بيريود. نوصلو لهنا عاوتاني، يعني غتكون عندنا هذا زائد هذا كوميل دامورتيسمون عندنا 100,000 و 100,000 ناقص 100,000 غادي تعطينا 0. يعني هكا حتى كنلقاو 0 هنا، يعني الا ما لقيتوش 0 هنايا يعني راه شي حاجة خاطئة. يعني بالنسبة للا فيديو ديال اليوم يعني باش ما نطولش عليكم راه سالات، يعني ما تنساوش تابوناو في لاشين ودعمونا باش ديما توصلوا بالجديد، وخلوا لي كومونتير ديروا فيها الاراء ديالكم.